Alors, salam alaikum, chers économistes. J'espère que vous allez bien. Comme Mohamed Abch, encore du coup plaisir d'économie. Inch'Allah, durant cette vidéo, donc on va essayer de continuer notre série d'explications de la matière et l'analyse financière. Alors, déjà, بدينا في l'explication de l'analyse du CPC, à savoir le SG ou la CAF, شفنا كيفاش كيتحسبوا, شفنا les retraitements, etc. Alors d'abord, pour synthétiser, غادي نخدمو على واحد لو كا ان كا دو سانتيز. داكوغ اللي غنشوفو فيه كاع لي زيليمون هادو الله يخصهم. تري بيان. الوغ فوالا كيما كتشوفو هنايا دونك عندنا واحد ان سي بي سي. داكوغ. المهم ديجا كتعرفوش كومون في بوغ établir un CPC. اللي مطلوب منا حنايا هو سي دو دريسي اننا نصاوبو le tableau de formation du résultat. Donc, comme le tableau de formation du résultat, c'est un tableau qui se calcule ou qui s'établit en cascade, c'est-à-dire qu'il y a plusieurs indicateurs. Donc, le premier indicateur, donc, la marge brute. Donc, comme vous voyez, donc la marge brute, c'est يعني هاد لا مارج بغيت قلنا هو ان انديكاتور اللي تيكون اول حاجه غير عند لي زونتربريز كوميرسيال كيعطينا واحد ليدي على لاكتيفيتي كوميرسيال ديال لونتربريز واش هي رونطابل ولا لا. لا مارج بروت سي لو بري يعني سي لا فونت موان لي زاشا. بيان سور هنايا كناخدو فونت دو مارشانديز موان لي زاشا ريفوندو دو مارشانديز. دونك هنايا فونت دو مارشانديز. دونك كيف ما كتشوفو ها هو كيمشي لو بوست تاعي ها فونت دو مارشانديز اون ليطا 4480 ناقص les achats revendus de marchandises يعني غنلقاهم في لي شارج. دونك ها هي achat revendu دونك دو marchandises 3300 دونك عطاتني 1540. دونك هنايا ممكن نقولو بان لاكتيفيتي ولا وي لاكتيفيتي كوميرسيال دو لونتربريز اي رونطابل. تري بيان. Deuxième indicateur اللي غنحسبو هو la production de l'exercice. Donc هاد la production de l'exercice قلنا هو c'est un indicateur باش نعطيو واحد pour juger les entreprises اللي هما industrielles. D'accord. Donc, l'indicateur qui atteint une information على la taille de l'entreprise. قد ما كان أكبر قد ما كنقولوا بأن l'entreprise elle est de grande envergure عندها taille كبيرة. D'accord. Voilà. Donc la production de l'exercice قلنا la production de l'exercice كاينين ثلاثة. soit يعني la production داكشي اللي كننتجوه باش يعني شنو ممكن نديرو به. soit غادي نبيعوه soit غادي نستعملوه حنايا au sein de l'entreprise soit غادي يكون في ستوك. داكشي علاش عندنا une production vendue, une production immobilisée, une production stockée. Alors, production vendue فينا نلقاها هما لي فونت دونك دو بيان اي سيرفيس برودوي. انا بغيت نكتب لكم هادو ديريكتومون هنايا. بغيت نخلي هاد لا فورم هادي باش نعاونكم انكم يعني داكشي اللي شفنا في لا فيديو تحاولوا تفكروا معايا. الوغ دونك عندنا هنايا une production vendue كما قلنا سي لا فونت دي بيان اي سيرفيس برودوي هي هادي 123760. J'espère انكم تاخذوا معايا une calculatrice une feuille وتخدموا en même temps باش نفهموا مزيان. Alors, production immobilisée, هما les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. وهاد لو بوست هادي اللي عدينا في 14000. D'accord. Et production stockée, donc c'est la variation du stock. يعني variation de stock ديالاش ديال les produits. D'accord. Il عندي هنايا variation de stock de produits هي 9000. Donc كنحطو هنايا. Donc on fait la somme. وهاد la variation تقدر تكون plus تقدر تكون moins. D'accord, ça dépend. Donc, ça nous fait une production de l'exercice à hauteur de 146 760. Donc, mieux ça revient plus bien aussi. Très bien. Après, deuxième indicateur, là, c'est la consommation de l'exercice. Alors, la consommation de l'exercice, nous consommons pour produire 147 l'entreprise شحال كونسومات. داكوغ شحال لا صوم اللي كونسومات باش تخرج لينا هاد 144760. الوغ دونك كونسوماسيون دو ليكزارسيس كيف ما قلنا ممكن باردون كونسوماسيون دو ليكزارسيس كيف ما قلنا ممكن نكونسومي سوا دي ماتيير داكوغ اي فورنيتور سوا دي سيرفيس.
داكوغ. دونك يعني هنايا لي فورنيتور داكشي كنلقاو مجموع فواحد لو بوست لي سميتو اشا كونسومي دو ماتيير اي فورنيتور. دونك هو هذا اللي عندي هنايا. داكوغ ها هو 37500. وعاد عندي دي زوطخ لي زوطخ شارج اكسترن. داكوغ يعني مجموعين فيهم لي زونوغير سي با مثلا لو لوايي اكسيتيرا تو سكو فو فولي. المهم اي شارج اي حاجه ممكن سيرفيس تكونسومي لونتربريز وما داخلش عندك في لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور غادي نلقاو هنايا يعني في لي زوطخ شارج اكسترن. داكوغ هادو سو سون كو دي فورمول اللي كنحاولو نطبقوهم. دونك ها هي عندي 33000. دونك كنحطها هنايا اون في لا سوم عطاتنا 70500. مزيان. دونك دابا حسبنا لي 3 انديكاتور. هاد لي 3 انديكاتور فاش غادي ينفعوني؟ غادي ينفعوني بور لو كالكول ديال لا فالور اجوتي. قلنا لا فالور اجوتي باغ فورمول هي لا مارج بروت يعني 1540 زائد لا برودكسيون دو ليكزيرسيس اللي هي 140760 ناقص لا كونسوماسيون دو ليكزيرسيس اللي هي 70500. دونك غتعطينا اون فالور اجوتي ديال 77800. دونك هذا شنو كتعني بالنسبه لينا حنايا هاد لا فالور اجوتي؟ دونك هاد لا فالور اجوتي tout simplement c'est la richesse créée par l'entreprise dans l'exercice N. المهم في واحد العام 2019 l'entreprise مثلا elle a créé à travers son activité elle a créé واحد لا richesse. داكوغ هي لا فالور اجوتي. دونك يعني لا سون ديالها هي 77800. داكوغ. الوغ دونك ou plutôt ممكن نعطيو une autre interprétation يعني c'est que l'entreprise durant l'exercice N l'entreprise a participé au PIB du pays يعني du Maroc par exemple. علاش؟ حيت قلنا لا فالور اجوتي شنو هي لا سون البي هو لا سون ديال لي فالور اجوتي. دونك يعني l'entreprise elle participe في l'économie du pays ou bien le PIB du pays à hauteur de 77 800. D'accord. Donc 77800. هادو لي دو كومونتير ممكن انكم تاخدوا اللي بغيتو فيهم. تري بيان. قلنا ابخي هاد لا فالور اجوتي واش ديال لونتربريز بوحدها؟ لا، يعني كاينين الناس اللي يعاونوا لونتربريز باش انها توصل لهاد لا فالور اجوتي ديالها. دونك كاينين بزاف ديال لي بارتيسيبون. ما حنا كناخدو الاهم جوج الاولين شكون هما لي سالاريي وعاد ليطا. دونك داكشي علاش هاد لا فالور اجوتي باش نحسب انا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. اشنو كنحيد منهم؟ كنحيد منهم لي سالير وكنحيد منهم لي زامبو اي طاكس. وعاد لونتربريز اللي كتاخد دي سوبونسيون كندخلها. دونك يعني هنايا بوغ كالكولي ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون دونك كناخد لا فالور اجوتي كنقص منها لي شارج دو بيرسونيل هاهما عندي هنايا اللي هي 60000 ونقص منها لي زامبو اي طاكس. امبو اي طاكس. داكوغ. الله يرحم الوالدين. امبو اي طاكس ماشي امبو سور لي ريزولتا. داكوغ. ماشي هاد ماشي لياس. داكوغ. لياس بوحدو باش منقربوش ليه كناخدو لي زامبو اي طاكس. دونك هاهما اللي عندي هنايا هي 4400. اون بليس دو سا غنزيدو عليهم لا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون. هادو علاش نقصناهم؟ باسكو لونتربريز كتخلصهم مي لا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون شي حاجه اللي لونتربريز كتاخدها يعني كتزاد عندها. متفقين؟ داكشي علاش كنزيدو هاد سوبونسيون ديكسبلوطاسيون ماشي كاع لي سوبونسيون غير سوبونسيون ديكسبلوطاسيون بوحدها. دونك ها هي عندي هنايا مع لي برودوي ديكسبلوطاسيون اللي هي 7500. تري بيان. دونك الا شديت لا فالور اجوتي نقص منها شارج دو بيرسونيل نقص منها لي زامبو وزدت عليها لي سوبونسيون ديكسبلوطاسيون غتعطيني ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. اش كيعني هاد ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون؟ راه مهمين لي زانتربريطاسيون مهمين نفهموهم. داكوغ. ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون كيعني بان لونتربريز الا اعتمدات فقط على لاكتيفيتي برينسيبال ديالها يعني ما اعتمداتش على لي زافونتاج فيسكو ما اعتمداتش على على الفينونسمون يعني تبيع وتشري في لي زاكسيون ما اعتمداتش على شي حاجه اللي هي اكسبسيونيل مثلا خدات شي تعويض ديال لاسيرونس لشي لعيبه واش غتكون غونطابل ولا لا. يعني الا ما كانوش عندها لي 3 زيليمون واش غادي تكون غونطابل ولا لا؟ شكون اللي كيبين ليا واش غادي تكون غونطابل ولا لا بلا هاد لي 3 زيليمون؟ نعاودوهم هما بوليتيك فيسكال تو سكي امورتيسمون بروفيزيون داكشي
tout ce qui est financement, les produits financiers, etc. Et tout ce qui est exceptionnel, tout ce qui est indemnité ou شي حاجه بحال هكا. الا كانوا شي ثلاثه لونتربريز واش غتكون رونطابل لا لا باش كنعرفها هو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون او بي او. داكوغ هنا 20900. دونك خرجنا 20900 شنو لونتربريز لاكتيفيتي برينسيبال دو لونتربريز راها رونطابل. داكوغ ما داخلش فيها هاد لي 3 زينيمون اللي ذكرنا دابا. دونك واش هادي حاجه مزيانه ولا لا؟ بيان سور مزيانه بزاف. متفقين؟ دونك هذا هو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون. ديجا ما ندخلش في لي ديتاي باسكو ديجا شرحنا هادشي افون. الوغ هاد ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون اشنو كيجي من بعد ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون؟ خصنا نحسبو لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. الوغ لو ريزولتا ديكسبلوطاسيون اشنو غناخدو فيه؟ غادي ناخدو المهم حنا هنا باش نسهل عليكم القضيه حنا نديرو ديك الخدمه ديال المعاكيز ماشي مشكل. الوغ حنا هنا داكوغ بغينا نحسبو الريزولتا ديكسبلوطاسيون. حنا خدينا دي زيليمون هنا، واحد لي زيليمون خدينا متفقين، خدينا واحد لي زيليمون، كاين شي دي زيليمون اللي ما خديناهمش داكوغ اللي بغى يسهل عليه باش يحفظ. متفقين؟ الوغ كيف ما قلنا ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون il exclut كاع داكشي اللي قلنا فينانسمون لامورتيسمون اي تو سكي اكسبسيونيل. دابا حنا الا بغينا نحسبوا الريزولتا ديكسبلوطاسيون شنو خصني غير داكشي ديكسبلوطاسيون دي برودوي ديكسبلوطاسيون مع دي شارج ديكسبلوطاسيون. اول حاجه غنتفاهموا على اي حاجه فينانسيير ما كايناش، اي حاجه اكسبسيونيل ما كايناش. داكوغ نبقى خدام غير في ليكسبلوطاسيون غير في هاد لابارتي هادي. متفقين؟ انا كاينين دي زيليمون اللي خديناهم دخلناهم داكوغ دخلناهم في هاد لي زانديكاتور هادو. كاينين دي زيليمون اللي ما قربناش ليهم. شنو هما لي زيليمون اللي ما قربناش ليهم؟ الا لاحظتوا معايا دونك في لي برودوي ما دويناش مع هاد لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون. داكوغ وعاد عندنا عاوتاني ما دويناش مع لي ريبريز ديكسبلوطاسيون. هاد جوج هادو ما دويناش معاهم. وعاد عاوتاني في لي شارج عندنا لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون تا هما ما خدمناش بهم، اي لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون تا هما ما خدمناش بهم. دونك هادو مع لي برودوي هادو مع لي شارج. دونك باش ندوز من ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون للريزولتا ديكسبلوطاسيون اشنو غادي ندير؟ تو سامبلومون هاد لي زيليمون هادو غادي نزيدهم. داكوغ غادي خصنا نزيدوهم بيان سور. داكوغ سي بلوس وهاد لي زيليمون غادي نقصهم. داكوغ باسكو دو سو سون دي برودوي دو سو سون دي شارج. واللي عندنا هنا لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون هما نزيدهم. غنزيدو 6000 ديجا هي عندنا هنا 6000. داكوغ وغادي نزيدو هاد لي ريبريز ديكسبلوطاسيون هي 1800. هي هنا في لي شارج عندنا لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون 320 غادي نقصوها باسكو سي اون شارج، و لي دوطاسيون نتوما غادي نقصوهم لا فالور ديالهم هي 9000. دونك ça nous fait un résultat d'exploitation de 19380. Ça fait très bien. Donc هادي المهم un petit astuce باش ندوزو من l'excédent brut d'exploitation le résultat d'exploitation. Donc généralement le résultat d'exploitation اللي عندي هنا هو اللي خصو يكون عندي في لو سي بي سي. دابا الا بغيت نحسب نتاكد واش الريزولتا ديكسبلوطاسيون صحيح، راه خصو يكون عندي هو اللي عطاوني في هاد السي بي سي هذا باسكو سي اون دوني. نجمع هاد لي برودوي كاملين ونقسم هاد لي شارج كاملين ونشوف واش تعطيني افيكتيفمون 19380. داكوغ هنا حنا خصو تخرج لو ميم ريزولتا. داكوغ خصو يكون عندي لو ميم ريزولتا. تري بيان. الوغ bien sûr هنا نحسب واحد الريزولتا ديكسبلوطاسيون باسكو لو ريست ça reste la même chose. résultat financier راه هما لي شارج فينانسيير produit financier moins charge financière etc. résultat لو ريست ديال هاد لو طابلو باش نربحو شويه الوقت راه هو لو سي بي سي. داكشي اللي عندي في السي بي سي غنعاودو هنايا كيف ما هو. داكوغ نعاود لي produits financiers, les charges financières, et un résultat financier.
résultat courant هو المجموع ديال الريزولتا ديكسبلوطاسيون و الريزولتا فينانسيي. غيكون عندي عاوتاني برودوي نون كورون هما 2000. لي شارج نون كورونت هي 1500. داكوغ دونك 1500. بيان سور غادي ناخدو نو نو المهم غادي ناخدو لي شارج لي برودوي نون كورون moins les charges non courantes غيعطينا résultat non courant. إلا جمعت الريزولتا كورون مع الريزولتا نون كورون خصو يعطيني ريزولتا افون امبو. الريزولتا افون امبو غنحيد منو لامبو ديالو غيبقى ليا ريزولتا نات. دونك لا سويتش تاع هذا هي هادي. داكوغ دونك هو هذا لو اس جي ديالي كيما حسبنا هنايا كيمشيو ريزولتا ديكسبلوطاسيون. الوغ خدينا لي برودوي فينانسيي جمعناهم شدينا لي شارج فينانسيير تا همايا برودوي فينانسيي موان شارج فينانسيير عطاتنا هي موان 200. ريزولتا كيف ما قلنا هنايا ريزولتا ديكسبلوطاسيون بليس ريزولتا فينانسيي اش عطيني هي الريزولتا كورون. نحسب عاوتاني ريزولتا نون كورون. كيفاش غنحسبو؟ هو لي برودوي نون كورون موان لي شارج نون كورونت. دونك هي هادي موان 3000. دونك باش نحسب ريزولتا افون امبو كنجمع الكورون مع النون كورون. داكوغ موان مان بليس ما بليس ما موان غتولي موان. دونك هي عطاتنا 16180. غنحيدو منها ريزولتا لامبو سور لو ريزولتا. داكوغ هو لياس. دونك غيعطينا لو ريزولتا نات. داكوغ دونك فوالا هذا هو لو طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا ديالي. دونك بحال هكا غادي يخرج. ديجا هنايا باش تكونو شي اللي مردش ليها البال. داكوغ سي كو هنا كاين واحد لو ديكالاج في هادو. دونك هنايا فالور نيت دامورتيسمون راه 1500 و لي دوطاسيون 3500. يعني هاد الفالور هاد 1500 راه ديال الفينا وهاد لي دوطاسيون راه الفالور ديالهم هي 3500. داكوغ دونك فوالا هادو راه هنايا ماشي لي شارج كورونت ماشي هما 1500 هي المجموع ديال هاد الجوج هي 5000. داكوغ هي اللي حطينا هنايا. داكوغ هادي هي لا غومارك لي كاين. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادشي هذا. دونك ودابا ندوزو le calcul ديال la CAF selon les deux méthodes اللي كاينين. alors la première méthode اللي غادي نبداو بها دابا c'est la méthode additive. donc la méthode additive donc نعاودو نفكرو في البرانسيپ ديال la CAF. la CAF tout simplement هي واحد الانديكاتور اللي تناخدو فيه غير لي برودوي انكيسابل et les charges décaissables. يعني كناخدو فيه لي برودوي غيال و لي شارج غيال. c'est-à-dire ما كناخدوش فيه لي برودوي et les charges fictives. D'accord? C'est-à-dire produit et charges fictives. قلت charge ما قلتش actif fictif. الله يرحم والديك باش شي واحد ما يمشي غلط. كنقول charge fictive. Les produits fictifs. Tout simplement moi les éléments de l'amortissement. D'accord? Les amortissements et les provisions. يعني tout ce qui est dotation et reprise. هما جوهرهم VNA, produit de cession, etc. يعني هادو ce sont des éléments اللي حنا effectivement ما كيدخلوش عندنا لاكاس. يعني نعطيك اكزومبل. عندي شارج. شنو الفرق ما بين شارج ديكيساب و شارج نون ديكيساب؟ ناخد اشا دي مارشونديز مع امورتيسمون. اشا دي مارشونديز ملي كنشري مارشونديز واش كنحرك لاكاس ديالي ولا لا؟ يعني واش الفلوس تيخرجوا من لاكاس؟ وي افيكتيفمون كنخلص لو فورنيسور. ولكن ملي كتقول لي امورتيسمون سي اون شارج كنقول لي موزاسيون فقدات من القيمه ديالها 1000 درهم. واش هي ملي كتفقد هي من القيمه ديال 1000 درهم انا كنمشي نجبد 1000 درهم من لاكاس ديالي؟ لا بيان سور. دونك يعني هنا هذا هو الفرق ما بين اون شارج ريال و اون شارج غير كالكولي اون شارج كونطابل. متفقين؟ الوغ لا كاف ما كتعترفش بشي حاجه اللي هي كونطابل او لا فيكتيف. لا كتاخذ لينا غير داكشي اللي هو ريال. اي حاجه عندها علاقه بلا تريزوري اي حاجه غتحرك ليا لا تريزوري ديالي. متفقين؟ دونك داكشي اللي غنشوفو دابا وداكشي اللي غنحاولو نطبقو. دونك في لا ميثود اديتيف يعني ملي كتسمى ميثود اديتيف راه هي لا ميثود اللي كنبداو باش بالريزولطا نات. يعني ابارتير نحسبو لا كاف ابارتير دو ريزولطا نات. وهادي هي لا ميثود اللي معروفه بزاف. يعني حيت عندنا لا ميثود اديتيف و سوستراكتيف. اديتيف راه ابارتير دو ريزولطا
soustractif à partir de l'EBL. D'accord, on a بجوج ou ça doit donner le même résultat. Alors, donc, شوفوا هنا. Très bien. Donc هنا عندنا واحد سميتو عندنا واحد. Alors, في la méthode additive كما قلنا غنبداو بلو résultat ناتج. Très bien. Alors, le résultat ناتج جامع ليا كاع لي برودوي لي شارج كلهم متفقين. حنا قلنا بان لا كاف باش نحسبو من كاف شنو خصنا نديرو، خصنا نحيدو tout ce qui est charge non décaissable et tout ce qui est produit non encaissable. هادو كاملين خصنا نحيدو متفقين. دونك يعني شنو هما؟ يعني غنخدم بلي دوطاسيون et les reprises. ملي كتقول لي دوطاسيون و لي ريبريز راه كندويو على دي دوطاسيون d'amortissement ولا دو بروفيزيون بحال متفقين. Très bien. Alors, donc حنا ديجا حسبنا لو ريزولطا نت ديالنا وديجا لقينا بان كيساوي هو 9780. داكوغ، دونك ديجا لقينا هو هذا مزيان. الوغ دابا انا خصني نمشي نشوف لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون. دونك هما ديجا يعني في لي دوني تكون عاطيني واحد لانفورماسيون على لي دوطاسيون على لي ريبريز. تيقول لك ها هي لا ناتور طابلو داكوغ دو ناتور ديال لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ولا لي ريبريز. يقدر يعطيهم لك سو فورم دو طابلو، يقدر يعطيهم لك هكا مكتوبين غير دوني كوم سا هكا غير دي رومارك. دونك حنا ديجا باش نخدمو لاكاف ديالنا خصنا نعرفو لا ناتور ديال لي دوطاسيون ولي ريبريز ديالنا. يعني هاد لي دوطاسيون هادو ديكسبلوطاسيون فينونسيير نون كورونت اكسيتيرا شنو هما اللي هما ديال لاكتيف ايموبيليزي، شنو هما ديال لاكتيف سيركيلون، شنو هما ديال لا تريزوري اكتيف. يعني مثلا هنا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي عطاونا هنا نقلبوا عليها شحال هي 9000 ها هي 6000 منهم راهم ديال لاكتيف ايموبيليزي، 2000 ديال لاكتيف سيركيلون ولا 1000 ديال تريزوري اكتيف. الا جمعتهم طايا 9000 لهنا. ناخدو عاوتاني مثلا لي ريبريز ديكسبلوطاسيون ها هي 1800. شنو عندي 800 ديال لاكتيف ايموبيليزي، 300 ديال لاكتيف سيركيلون، 700 ديال تريزوري اكتيف. شوف معايا حنا شنو قلنا. نعاود لو برينسيپ il est très simple. عندنا جوج ديال باش تخدم لاكاف مزيان تحط في بالك جوج ديال لي زيد. الاول سي كو لاكاف كتاخد بعين الاعتبار غير لي زانيمون اللي هما انكيسابل او لا ديكيسابل، يعني دي شارج دي برودوي غيال. يعني شنو اي حاجه اللي هي ماشي غيال خصنا نصحوها. يعني في الريزولطا باش حسنا الريزولطا شنو درنا؟ شدينا لي برودوي زدناهم وشدينا لي شارج نقصناهم. الوغ دابا حنا الا كانت شي حاجه غلطه اون دوا كونتروفيرسي لوبيراسيون، يعني نعكسو لوبيراسيون. بعباره اخرى يعني لي دوطاسيون الا كانوا في الريزولطا تنقصوا دابا خصنا نزيدوهم بور كوريجي. متفقين؟ بحال غنديرو لا كوريكسيون. تري بيان. هذه الاولى. ثاني حاجه اللي خصك تعرف في لاكاف في لا ميثود اديتيف. هنا فين كاين الاختلاف ما بين لا ميثود اديتيف و لا ميثود سوستراكتيف. الاختلاف فين كاين سي كو في لا ميثود اديتيف كنخدمو بلي زانيمون اللي هما دورابل. اي حاجه عندها علاقه بالاكتيف ايموبيليزي كنخدمو بها. اي حاجه عندها علاقه باش بالاكتيف ايموبيليزي هي اللي كناخدوها بعين الاعتبار. يعني شي حاجه اخرى اللي ماشي ديال لاكتيف ايموبيليزي ما كناخدهاش بعين الاعتبار. مثال دابا لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون عندي هنا. نبداو بلي دوطاسيون هما ديكسبلوطاسيون عندي 9000. شنو قالوا لي بان 6000 راه ديال لاكتيف ايموبيليزي، 2000 ديال لاكتيف سيركيلون و 1000 ديال تريزوري اكتيف. شنو قلنا في لا ميثود اديتيف؟ يعني لا ميثود اللي كنبداو بها بالريزولطا نات كناخدو غير داكشي اللي هو دوراب. يعني شنو؟ يعني غناخد انا غير هاد لي زيليمون هادو، يعني هادشي هذا اللي هو ماشي ديال لاكتيف ايموبيليزي ما عندي ما ندير به. يعني كناخدو غير هاد لي زيليمون هادو. يعني لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ملي غادي نزيدهم واش غنزيد كلشي؟ لا ما غنزيدش كلشي، غنزيد لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون هما 9000 لان غناخد غير 6000 اللي هي ديال لاكتيف ايموبيليزي. لي دوطاسيون فينونسيير
هنايا مع لي شارج فينونسيير هما فيها 1500. واش غناخد انا 1500 كامله؟ لا، غناخد غير 500 حيت هي اللي ديال لاكتيف ايموبيليزي، يعني شي حاجه اللي هي ديورابل عندها علاقه بلي زيمون. دونك ها هي خدينا هنا لي دوطاسيون نون كورونت. دوطاسيون نون كورونت فيها 3500. واش غادي ناخدها؟ لا، علاش؟ حيت قالوا لي 3000 راه ديال لاكتيف سيركيلون و 500 راه ديال تريزوري اكتيف. ها هي سي زيرو. لا ميم شوز مع لي ريبريز. حتى لي ريبريز نورمالمون لي ريبريز سو سون دي برودوي، يعني في الريزولتا راهم كانوا تزادوا، مي دابا حنا بغينا نإليمينيوهم. هاد لي ريبريز بغينا نحيدوهم. كيفاش نحيدوهم؟ الا تزادوا دابا خصنا نقصوهم. وشنو قلنا؟ كنخدمو غير بداكشي اللي هو ايموبيليزي دورابل، عنده علاقه بكلاس 2، يعني ريبريز ديكسبلواتاسيون فين هي؟ ها هما عند 1800، ولكن غير 800 اللي عندها علاقه بالاكتيف، غير 800 اللي هي دورابل ولا عندها علاقه بالاكتيف ايموبيليزي. متفقين؟ دونك هي اللي خدينا هنا، هي اللي غنقصو هنا 800. فينونسيير حتى هي لي ريبريز فينونسيير مكاينينش، دونك زيرو. داكوغ. و لي ريبريز نون كورونت حتى هما مكاينينش هنايا، الا كتلاحظوا في لي برودوي نون كورون مكاينينش، هما سي زيرو. متفقين؟ انا بقاو لي دابا جوج ديال الحاجات اللي عندهم نتوما علاقه بالامورتيسمون، اللي هما برودوي دو سيسيون دي زيمو ولا في ان. دونك هاد الجوج هادو هما عندهم علاقه باش بالامورتيسمون. علاش؟ حيت ملي كنبيعو شي ايموبيليزاسيون امورتيسابل، دونك كنخدمو بهاد لي دو. داكوغ، عندهم علاقه بالامورتيسمون، عندهم علاقه حتى بلي بروفيزيون. المهم الوغ هاد لي برودوي دو سيسيون كيف ما قلنا، برودوي دو سيسيون راه باين السميه ديالو راه كاين سي ان برودوي، دونك خصنا نقصوه حتى هويا. دونك ها هو عندي مع لي برودوي نون كورون هي 2000 كنقصها كامله. داكوغ، هادو ما فيهمش واش ديورابل ولا نون ديورابل، حيت برودوي دو سيسيون لا فينا ما يمكنش يكونوا ديال شي حاجه من غير ايموبيليزاسيون. متفقين؟ ها انت حيت هما فيهم غير برودوي وي برودوي دو سيسيون ديمو. هاهي فالور نيت دامورتيسمون ديمو، يعني ما تقولش حكا راه واش ديال لاكتيف سيركيلون ولا ديال تريزوري، لا راهم ديما تيكونوا ديال لي زيمو. متفقين؟ دونك لي برودوي دو سيسيون كيما قلنا غادي نقصوهم، اي لا فينا غادي نزيدوها وغادي نحسبو نجمعو نديرو لا صوم ديالنا. دونك الريزولتا بلوس هاد لي دوطاسيون موان لي ريبريز موان برودوي دو سيسيون بلوس لا فينا تعطينا 14980. دونك سي فو بلاي نعقلو على هاد لي زيليمون مزيان. قلنا في لاكاف اون جينيرال قلنا tout ce qui est relation, tout ce qui est en relation avec les amortissements, bien les provisions, c'est-à-dire des charges liées aux moyens non décaissables et les produits non encaissables, les ماشي réels كنحيدوهم. يعني الا كانوا دي شارج في الريزولطا اللي كنا نقصناهم دابا خصنا نزيدوهم، باش نحيدوهم خصنا نزيدوهم، يعني ديما كنديرو العكس. اي في الريزولطا بالنسبه لي برودوي حتى هما كنزيدوهم في الريزولطا نيت، مي دابا غادي نقصوهم بوغ المهم بوغ كوريجي لا سيتوياسيون. دونك ومنساوش بلنا هنا عندنا لي برودوي دو سيسيون ديمو، عندنا لا فينا ديال اش ديال لي زيموبيليزاسيون. داكوغ، دونك هنا خرجتنا 14980. دابا غنشوفو لا دوزيام ميثود اللي هي لا ميثود سوستراكتيف ولا لا ميثود ديال لو بي او، يعني غنبداو من لو بي او. نورمالمون خص تخرج لنا نفس لو ريزولتا، خصو كان عندي نفس لو ريزولتا. داكوغ، نشوفو لا دوزيام ميثود. مي قبل نبغي نفتح واحد لا بارونتيز، سي كو هنا في هاد لي ريبريز نون كورونت كاينه واحد لا ريبريز اللي كتسمى ريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون. ريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون. دونك هاد ريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون راه عندها علاقه بالاكتيف ايموبيليزي، هي سي اون ريبريز نون كورونت وعندها علاقه بالاكتيف ايموبيليزي. واخا ما يكتبهاش لك هنا، خليني مثلا نعطيك واحد لو طابلو فحال هكا، عطاك هنا ريبريز نون كورونت زيرو، ولكن لتحت دار لك واحد لا غومارك، دار لك واحد النجيمه وقال لك بان ريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون راه 1000.
كتساوي 1000. دونك راه حتى هي خصنا نقصوها. داكوغ. الوغ حتى هي خصنا نقصوها. علاش ما درتهاش انا هنا؟ باسكو ما كايناش عندي في المهم في لينونسي ديالي هنا. متفقين؟ دونك الوغ داكشي علاش نورمالمون هاد الريبريز سور سوبفونسيون دانفستيسمون حتى هي كتنقص. كتبوها كوم غومارك ولا شي حاجه. متفقين في لا ميثود اديتيف. دونك ندوزو لا دوزيام ميثود. دونك نشوفو لا ميثود سوستراكتيف ou bien la méthode à partir de l'EBE. مزيان. الوغ نفس لي دوني غادي نخدمو عليهم. داكوغ. نفس لو سي بي سي. الوغ هنا كيما قلنا غنحسبو هادشي ا بارتير ديال لو بي. دونك حنا ديجا حسبنا لو بي ديالنا قبيله. داكوغ. ولقيناه بانه كيساوي هو 20900. داكوغ. ديجا حسبناه. مزيان. الوغ فوالا كيف ما قلنا لو بي واش ننقص منه كلشي او لا؟ بيان سور لا. داكوغ. دونك هنا في لو بي عندنا الخدمه شويه مختلفه. متفقين؟ الوغ باش يخرج لينا بحالو بحال يعني بحال لا بروميير ميثود اشنو كندير؟ عندنا لو بي ولا لي بي يعني سوا اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون سوا انسوفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون. يعني الا كان عندي واحد ليكسيدون صافي دير كو لا سوم خرجت ليا بوزيتيف. بحال دابا انا خرجت لنا بلوس 20900. مي ممكن تخرج نيجاتيف. هذا ماشي حاجه غلط مي ممكن يكون عندي لو بي او نيجاتيف يعني كنسميه اي بي او في هاد الحاله هادي. مزيان. الوغ كيف ما قلنا بيان سور لو بي او شنو محيد منه؟ يعني خدمنا به ملي كنجيو نحسبو في لو بي او راه فيه غير لي زيليمون اللي هما شنو؟ غير لي زيليمون اللي هما مالهم ديكسبلوطاسيون. يعني ما فيهش داكشي لي فينونسيي وما فيهش داكشي لي نون كورون. ما فيه حتى شي حاجه من هادشي بتاتا. متفقين؟ داكشي علاش حنا باش نحسبو هاد لو بي او هذا ديالنا غادي خصنا ندخلو هاد لي زيليمون. متفقين؟ يعني بحال غنحسبو ان ريزولطا مي ريزولطا كوريجي. داكوغ. بحال ريزولطا نيت مي ريزولطا نيت كوريجي. الوغ نشوفو. دونك كيف ما قلنا ديجا عندنا لو بي ديالنا كيما قلنا هنا ما كاينش جو بونس راه هي 20900. هادي مفهوم. داكوغ. فوالا. الوغ دونك شنو خصني؟ دابا خصني جوج ديال الحاجات. اول حاجه يعني هاد لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون غادي نقص. داكوغ. غادي نقصو هاد لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون. لا فورمول هي هادي. لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون كنقسم. فوالا شحال عندي 6000. داكوغ. فوالا لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون باردون هي 320 ناقص 320. متفقين؟ عندي لي شارج فينونسيير. الوغ لي شارج فينونسيير ها هما عندي 1500 وعندي 4000. هي شحال؟ هي 5500 وإلا زدنا عليهم 1500 شحال غادي تولي؟ غتولي هي 7000. داكوغ. غادي تولي هي 7000. غير هو نورمالمون خصنا نقصو 7000 مي هنا شحال نقصنا ناقص 6000 ناقص 6500. داكوغ. حيدنا درنا ناقص 6500. هنا كاين واحد علامة استفهام. علاش درنا بحال هكا؟ تو سامبلومون شنو قلنا في لا ميثود اديتيف هادشي ديال لي دوطاسيون لي ريبريز قلنا بنا كنخدمو بلا بارتي دورابل. لا بارتي نون دورابل ما كنوصلوهاش. متفقين؟ دابا في لا ميثود سوستراكتيف كنديرو العكس. هاد لا بارتي دورابل ما كناخدوهاش بعين الاعتبار. كناخدو غير هادشي يعني كاع لي دوطاسيون لي ريبريز اللي عندهم علاقه بالاكتيف سيركولون اولا بتريزوري اكتيف. دونك لا تجي تقول لي لي شارج فينونسيير. غنمشي نشوفو لي شارج فينونسيير شنو فيهم. لي شارج فينونسيير عندنا فيهم لي شارج دانتيغي ماشي مشكل 1500 غناخدوها. عندنا بيرت دو شونج اللي هي 4000 غناخدوها. مي عندنا دوطاسيون فينونسيير. هنا دوطاسيون فينونسيير خصني نجي نطلع على هاد لي طابلو هذا. الدوطاسيون فينونسيير فيها 500 ديالاش ديال لاكتيف ايموبيليزي و 1000 ديال لاكتيف سيركولون. يعني فيها 500 دوراب و 1000 نون دوراب. حنا شنو قلنا في لا ميثود سوستراكتيف؟ كناخدو غير
نون ديورابل، يعني ناخد غير 1000. يعني بالنسبة لي أنا راه هاد الدوطاسيون هادي راه فيها غير 1000، مناخدش هاد 500 حيت هي ديورابل. يعني بحال غتولي عندي شارج دانتيغي 1500 زائد البيرت دو شونج لي هي 4000، شحال ولات هي 5500 زائد ماشي 1500 لا زائد غير 1000، هي شحال هي؟ ولات عندي 6500. هي اللي حطينا هنايا في هاد لو طابلو. متفقين؟ هي اللي حطينا هنا، ها هي 6500. سي بون. الوغ نمشيو. شنو عندي؟ لي شارج نون كورونت هما كنقسم، يعني نمشي نشوف شنو عندي في لي شارج نون كورونت. شارج نون كورونت، الوغ شارج نون كورونت كيما كتشوفو هنايا فيها واحد لي دو زاليمون، ياك؟ فيها واحد لي دو زاليمون اللي دوينا عليهم قبيله. تخي بيان. الوغ فيها واحد لافينا ديال 1500، هنايا كنعاود هنا كاين غير ديكالاج في سميتو، كاينه فيها واحد لافينا ديال 1500 دونك، وفيها واحد دوطاسيون نون كورونت او زامورتيسمون اي بروفيزيون. هاد لافينا هادي واش عندها، واش هي ديورابل؟ لا ديورابل، يعني مغاديش ناخدها هنايا في لا ميثود سوستراكتيف. بعباره اخرى داكشي اللي خديناه في لاديتيف ما كناخدوش في السوستراكتيف. دونك يعني لافينا هنايا ديجا عندي 1500 ما غاديش ناخدها، مي هنا عندي دوطاسيون نون كورونت. دونك هاد دوطاسيون نون كورونت خصني نمشي نطلع لها نشوفها اشنو فيها. دونك هاي دوطاسيون نون كورونت زيرو ديورابل و 3000 كامله نون ديورابل، وعندنا 500 اخرى، دونك هي 3500 كلها نون ديورابل، يعني غناخد 3500. يعني فهاد لي شارج نون كورونت لافينا ما غناخدهاش، داكوغ، غناخد غير هاد دوطاسيون كامله. علاش؟ حيت هي كامله نون ديورابل. داكوغ، 3000 راه ديال لاكتيف سيركيلون و 5000 راه ديال تريزوري اكتيف، داكشي علاش هنا درنا ناقص 3500. امبو سور لو ريزولطا معندناش فيه مشكل، كناخدوه عادي. داكوغ، دابا نزيدو ندوزو لي برودوي. الوغ لي برودوي شنو عندنا؟ دونك عندنا لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون، نمشيو نشوفو لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون شحال فيهم. هما ديجا في لي دوني راه عاطينهم لينا، ها هي هما 6000. داكوغ، ها هي 6000. تخي بيان 6000. Après, عندنا transfert de charge d'exploitation. Alors, transfert de charge d'exploitation ما عندناش هنايا، داكوغ، ما كاينش، سي زيرو. تا هو كونط بحالو بحال الاخرين، بوست بحالو بحال الاخرين، دونك زيرو. نمشيو لي برودوي فينونسي. برودوي فينونسي نمشيو نقلب عليهم. برودوي فينونسي ها هما لي برودوي فينونسي. شنو عندي فيهم دو زاليمون، عندي لو برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون et autres titres immobilisés. وعندي هنا intérêt et autres produits financiers. دونك فوالا هادو غناخدهم بجوج، معنديش فيهم مشكل. دونك 6800 داكوغ، مفيهمش دي دوطاسيون مفيهمش دي ريبريز، معنديش مشكل، غادي ناخد. وهنا عندي لي برودوي نون كورون، نمشي نشوف لي برودوي نون كورون. برودوي نون كورون شنو فيه دي برودوي د سيسيون دي زيمويزاسيون. هاد البرودوي د سيسيون دي زيمويزاسيون واش خديناه بعين الاعتبار في لاديتيف ولا لا؟ خديناه بعين الاعتبار في لاديتيف، دونك في السوستراكتيف مغاديش ناخدوه حيت عنده علاقه بلي زيمو. دونك يعني سيسيون دي زيليمون ديورابل، يعني مغاديش ناخدوه بعين الاعتبار، داكشي علاش البرودوي نون كورون ديالنا كيساوي زيرو. دونك دابا الا جينا نحسبو نجمعو لا صوم، داكوغ، فوالا. دونك عندي لو بي او ديالي، غنزيد نقص منو لي شارج هادو اللي عندي هنايا، غنزيد على هاد لي برودوي غتعطيني 14980. داكوغ، يعني هي نفس القيمة اللي خرجت لينا قبل. دونك خرجت لنا في لا ميثود، اديتيف، راه نفسها اللي خرجت في لا ميثود سوستراكتيف، هي هادي. نورمالمون خصهم يخرجو بحال بحال. دونك عافاكم هادشي هذا، داكوغ، يتخاد بعين الاعتبار. لا لوجيك إلي تخي سامبل، كيف ما قلنا لاكاف مكناخدوش يعني واحد الانديكاتور اللي مكيعجبناش شي حاجه سميتها لي زيليمون نون ريال، داكوغ، يعني يكونوا دي شارج ولا دي برودوي، يعني هادو خصنا نصحوهم. كيما كتلاحظوا هنايا في لا ميثود اديتيف شنو كنا درنا؟ حيدنا كاع داكشي اللي عنده علاقه باش لي دوطاسيون و لي ريبريز، يعني لي دوطاسيون زدناهم و لي ريبريز نقصناهم.
معاهم لي برودوي دو سيسيون معاهم لافينا حتى هما داكوغ برودوي دو سيسيون نقصناه اي لافينا زدناه ومنساوش لو ريبري سور سوبفونسيون دانفستيسمون دونك هادي في لا ميثود اديتيف لا ميثود سوستراكتيف دونك حيت هنا خدمنا بلو بي ما كناش دخلنا فيه لي زوطخ شارج يعني خصهم يتنقصوا هادو علاش نقصناهم داكوغ غتقول لي واه دي شارج علاش قبيله الدوطاسيون شارج درنا لها بلوس وهنا لي زوطخ شارج درنا لهم موان هاد لي زوطخ شارج راهم اصلا صحاح سي سون دي شارج غيال حنا شنو قلنا اللي كنصحوه هما لي شارج نو غيال بحال لي دوطاسيون نورمالمون كتنقص حنا نزيدوها بوغ كوريجي مي دابا هنايا هادو معندناش فيهم مشكل داكوغ والدليل على انه فهاد لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون راه منقصناش كلشي بليتو نقصناها كامله مي مثلا الا خدينا دي شارج فينونسيير هاد شارج فينونسيير راه داخله فيها واحد دوطاسيون هاديك الدوطاسيون ما خديناش منها دوراب داكوغ يعني داكشي اللي كناخدوه في لاديتيف ما كناخدوش في السوستراكتيف ديما العكس متفقين فوالا الوغ جيسبر ان هادشي يكون مفهوم و جيسبر انكم تكونوا حفظتوا هادشي هذا خصكم تعقلوا ليه مزيان تحفظوا مزيان تفهم ومزيان تحفظ داكوغ ما يفهمكش راه ما تحفظ تري بيان الوغ دابا غنمشيو نشوفو ان تي اف ار ابري روتريتمون هنايا عطاونا السي بي سي ديالنا داكوغ عطاونا السي بي سي ديالنا عطاونا واحد لي زانفورماسيون كومبليمونتير وقالك غتصايب لي ان طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا مي غوتريتي غندير ليا فيه لي غوتريتمون يعني لي غوكلاسمون alors حنا كنا ديجا شفنا هاد القضيه هادي دونك فوالا دونك هنايا كيما كتشوفوا هذا هو السي بي سي اللي كان يعني طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا افون سميتو افون الغوتريتمون اللي شفنا قبيله اللي صوبنا قبيله هو هذا حنا نحاولو نديرو ليه لو غوتريتمون ديالو داكوغ هو هذا اللي شفنا قبيله ها هو حنا نحاولو نديرو ليه لو غوتريتمون ديالو متفقين الوغ لي غوتريتمون كلهم على حساب لي زانفورماسيون Alors, les informations, là, attendez. Première information, que les redevances de crédit bail est de 200. Yani, redevance crédit bail, relative à une machine acquise à 800 et amortissable sur 5 ans. Alors, les retraitements, je nous la redevance de crédit bail, là, il y a les éléments. Fait à partie de l'amortissement ou partie des intérêts. La redevance de crédit bail كما كتشوفوا معايا هنا la redevance de crédit bail شحال القيمه ديالها قلنا هي 800 200 plutôt pardon 200 alors la redevance de crédit bail فين كاينه في les autres charges externes يعني غنحيدوها من les autres charges externes d'accord نحيدوها من les autres charges externes فين غادي نزيدوها فيها كما قلنا لا روديفونس فيها بارتي ديالها ديال لي زامورتيزمون يعني فين خصها تمشي مع لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فين هما لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ها هما يعني نزيدوها مع لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كيفاش حسبناها الوغ هي عندنا هنايا واحد الماشين تشرات الفالور دوريجين ديالها هي 800 و امورتيساب سور 5 ايوا الدوطاسيون ديالها شحال تكون هي 800 مقسومه على 5 هي شحال هي 160 دونك هي اللي درنا هنايا حيدنا 200 من لي زوطخ شارج اكسترن وزدناها 160 فاش في لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون مي بقات لنا واحد 40 هذيك 40 ديالاش كما قلنا لا روديفونس ديك خريبه كتقاسم ليا جوج ديال الحاجات دوطاسيون اي لي زانتيري دونك يعني الا كانت دوطاسيون هي 200 الا كانت لا روديفونس هي 200 وحيدنا منها دوطاسيون هي 160 دونك شحال بقات 40 ديالات ديال لي زانتيري وهذوك لي زانتيري فين غنمشيو مع لي شارج فينونسيير هاي غتزاد مع لي شارج فينونسيير هذا الغوتريتمون الاول الغوتريتمون الثاني قالك لي شارج دو بيرسونيل انتيريمير اي 200 داكوغ اي 200 يعني البيرسونيل انتيريمير راه هي 100 إلا قلبتو في لونكوطابل على البيرسونيل انتيريمير دونك غادي تلقاو داخل مع لي زوطخ شارج اكسترن داكوغ غتلقاو داخل مع لي زوطخ شارج اكسترن
الكونت ديالو هو 61,352. داكوغ، 61,352 غتلقاو داخل مع لي زوطخ شارج اكسترن. الوغ لو غوتريتمون اش يقولك بان هاد لي زوطخ هاد البيرسون انتيريمير حنا خصنا نزيدو مع لي شارج دو بيرسونيل. داكشي علاش غنحيدو 100 مناش من لي زوطخ شارج اكسترن وغنزيدوها مع شارج دو بيرسونيل. هادو كاع لي غوتريتمون شرحنا حنا كنديروها لا كوريكسيون. الوغ عندنا اوتر شوز، هنا قالك لي شارج دو sous-traitance qui sont de 200 se composent de قالك لي شارج دو sous-traitance. داكوغ. الوغ لي شارج دو sous-traitance سي هما كاينين في لي زوطخ شارج اكسترن. داكوغ. قلبوا الكونت ديالهم. المهم قالك فيهم 15 relative aux matières premières consommées et le reste est relative aux charges de personnel. يعني قالك عندنا 20 ديال charge de sous-traitance فيها 15 ديال الماتيير بروميير كونسومي وفيها واللي بقى راه ديال charge de personnel. الوغ هنا شنو غنديرو؟ كما قلنا عندنا 20 ديال sous-traitance فين كاينه في لي زوطخ شارج اكسترن، فيها 15 ديال الماتيير بروميير كونسومي. الوغ ماتيير بروميير كونسومي فين داخله؟ راه داخله في لي زاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور، يعني نشدو 15 نزيدوها مع لي زاشا كونسومي وشحال بقى لينا لو غيست، يعني شحال بقات لنا من 20 بقات لنا 5. دونك هاد 5 هادي غنزيدوها مع شارج دو بيرسونيل، يعني ريمونيراسيون بيرسونيل هي سام. دونك كاين 20 نقصناها من هنا، 15 زدناها في 10 و 5 زدناها في شارج دو بيرسونيل. الوغ très bien. Autre retraitement, الرابع قالك les subventions d'exploitation sont de 7500. 7500. Donc هاد les subventions d'exploitation, d'accord. Les subventions d'exploitation finalement فين كاينين نقلبو عليهم فين كاينين. Donc subventions d'exploitation الا لاحظتو هذا، d'accord. قلنا subvention. Alors عندنا les subventions d'exploitation. Donc les subventions d'exploitation فين هما هي 7500. دونك قلنا بان هاد لي سوبونسيون كيتعتبروا ان كومبليمون، يعني امتى كناخدهم ملي كنبيعو الا شي حاجه بعناها، داكوغ. يعني العطا كدعمنا في داكشي اللي بعنا بحال البوطا اكسيتيرا. دونك تعتبر ان كومبليمون ديالاش ان كومبليمون ديال لو بري دو فونت. دونك داكشي علاش لا سوبونسيون ديكسبلوطاسيون كنحيدوها، داكوغ كنحيدوها. دونك او كنزيدوها فاش كنحيدوها كامله، دونك لاصون ديالها كلها، وكنزيدوها فاش في لا برودكسيون فوندو. داكوغ. برودكسيون فوندو الا كانت لونتربريز اندستريال راه كنديروها هنايا مع البرودكسيون فوندو. كانت شي لونتربريز كوميرسيال يعني غير كتبيع وتشري مكديرش لا ترانسفورماسيون، نزيدوها في لي فونت دو مارشانديز اون لين. مي جينيرالمون راه كتكون لا سوبونسيون كتكون عند لي زونتربريز اندستريال، داكوغ. دونك يعني نزيدوها في البرودكسيون فوندو. فوالا. دونك بالنسبه للمونطون ابري روتريتمون، داكوغ، المونطون ابري روتريتمون ما عنديش اشكال. دونك بالنسبه لا مارج بروت ما عنديش اشكال باسكو مش بدل فيها والو. برودكسيون فوندو هنايا اللي غتزاد ب 7500، يعني يولي المونطون ديالها هو 131260. برودكسيون موبيليزي ريان، برودكسيون ستوكي ريان، و فوالا برودكسيون ديكزارسيس دابا كنجمعوها هنايا، داكوغ. كنلاحظوا بان هنايا برودكسيون ديكزارسيس راه تزادت. كونسوماسيون دو ليكزارسيس حتى هي نقصات، داكوغ. علاش؟ حيت لا بليبار ديال لي روتريتمون اللي درنا حيدناهم لي زوطخ شارج اكسترن، يعني شدو 33000 غنقصو منها 200، نقصو منها 100، نقصو منها 20. هي هادي ونعاودو نحسبو عاوتاني كونسوماسيون ديكزارسيس ديالنا ونزلناها ل 15، داكوغ. valeur ajoutée هي marge brute, production de l'exercice ou voilà ou moins consommation de l'exercice. عندنا 85,605. هذه ديجا واحد الحاجه كنت شرحتها، سي كو لا ماجوريتي ديال لي غوتريتمون اللي كنديرو راه كيكون عندهم واحد لامباكت بوزيتيف على لا فالور اجوتي. الا لاحظتو هنايا لا فالور اجوتي مالها راه تزادت بيان سور، داكوغ، راه طلعت. تري بيان.
وعاد عاوتاني عندنا لي زوطخ بوست. داكوغ تا هما هي شارج دو بيرسونيل تا هما راه تزادو. داكوغ حيت علاش؟ حيت زدنا فيهم لابار ديال بيرسونيل انتيريمير و سوتريطونس. سوبونسيون تا هي راه ولات زيرو باسكو حدا هزينا كامل حطيناه في برودكسيون فوندو. وهنايا لي دوطاسيون راهم تزادو ب160. داكوغ هو التريتمون لي درنا قبل. داكوغ المهم كنبقاو غاديين بحال هكا. مي لا غومارك سي كو لاحظ معايا افون روتريتمون ولا ابخي روتريتمون خصك تعطيك لا ميم فالور. علاش؟ حيت حنا ما بدلنا حتى مونطون، بقينا كنشدو هذا كنحولوه للفوق، هذا كنهبطوه لتحت اكسيتيرا. يعني ما بدلناش شي فالور، الفالور باقيين هما يعني غير مونطون كنهزو من هنا كنحطو في بلاصه اخرى، كتهزو من هنا كتحطو في بلاصه اخرى. يعني ليسونسيال في الاخر الريزولطا نيت خصو يخرج لك بحال بحال. داكوغ خصو يخرج بحال بحال، ما خصوش يكون مبدل ولا تعديل. الا ما لقيتيش بحال بحال عرف بان عندكم شي ايرور كيلكو بار. داكوغ الوغ فوالا دونك هادشي اللي كاين. الوغ جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادشي هذا. خدموا des exercices et si vous avez des questions n'hésitez pas à les poser et je vous remercie pour votre attention et à la vidéo prochaine inchallah. Merci.